مرحبا، اليوم رح نعمل مسخن بس بطريقة كتير سهلة. عندي هون بالطنجرة حطيت صدورة الدجاج اللي كنت نقعتهم، ولما استووا قمتن وحطيت البصل والسماق مع الصنوبر، قليتهم لحتى دبلوا وحطيتهم على جنب. أنا هدول كنت عاملتهم قبل بنهار، بس تاني يوم سخنتهم تسخين وقطعت ال chicken cubes. وكان عندي left over بيتزا dough، أنا رح أورجيكم كيف بعمل العجينة. ولفيتها مثل بتلفوا ال cinnamon roll، وحطيتها بالفرن على درجة حرارة 350 لتقريبا 40 دقيقة. والصوص كاتشب، سراتشا، مايونيز وخل. طبق كثير طيب وظريف كثير إذا عندكم عاملين عزيمة، كصحن appetizer. بتقطعوه هون وبتحطوا الصوص بالنص وبتزينوه بالسماق. فكرته كتير حلوة ورح تسمعوا you're gonna get a lot of compliment on it. Hope you try it and إن شاء الله يعجبكم الطبق. وللمرة الجاية، bye.